اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. كل سنة وانتم طيبين ورمضان كريم علينا وعليكم وعلى الأمة العربية كلها بخير وسلامة وبهنا يا رب. لايك بقى وشير وسبسكرايب للقناة، وتعالوا نشوف بقى الفيديو بتاعنا. قلنا اما نعمل شوية تنظيف عميق لل... للأنتريه وللشقة كلها وللأوض معانا. بس بصراحة حبة تنظيفات جم ايه في ميعادهم. بصراحة تحس ان الشقة كده نظيفة وريحتها جميلة من النظافة. انا الفيديو ده انا ببدأ من بدري، من قبل حتى ما افتح الكاميرا، بس عشان الفيديو ما يطولش معايا عليكم، فقلت بقى ان ايه نختصر ونجيب اللي احنا عملناه، وبرضك نقول على اللي احنا عملناه بره، عشان ايه نشجع كده ايه البنوتات الجداد، البنوتة اللي لسه متجوزة، الاخت اللي كسلانه قاعده مش قادره تقوم تعمل حاجه وتقول لك لا لسه شويه عن رمضان، قبل رمضان بيوم ولا اتنين هعمل. لا ما ينفعش يا حبيبه قلبي، تعالي يلا نبدا سوا. انا كنت بقى في الاول كده اوريكم شكل الشقه عامل ازاي. كل حاجه طبعا مش مترتبه، كل حاجه مش مفروشه، كل حاجه مش في مكانها. بس تعالوا بقى نتكلم شويه واحنا بنرتب. اول اوضه ديت انا مسكتها، طبعا كنتوا شايفينها في الاول عامله ازاي. مسكتها نضفتها كويس، نضفت الشبابيك الشقه، ما نفضت الستاير لسه بصراحة ما غسلتهمش، مش هغسلهم الا على العيد بإذن الله إن أحيانا ربنا، مش هغسلهم دلوقتي. الفرشة أنا كنت غسلة قريب برضو، بس مسكت مكتبة الشاشة مسحتها ونضفت الشبابيك كويس، ومسكتها نضفتها وشديت الكراسي زي ما انتوا كنتوا شايفين، ومسحت وكنست تحته. تعالوا بقى نشوف هنعمل ايه تاني. بس ما تنسيش تشتركي في القناة وتفعلي زر الجرس عشان يوصلك مني كل جديد ان شاء الله، ونكبر سوا بإذن الله. وشكرا على كل حد بيحط لي لايك، وشكرا لكل حد بيكتب لي كومنت حلو وجميل زيه. شكرا لكل اخواتي وحبايبي وكل الناس اللي بتسمع الفيديو. يا رب كل اللي يسمع الفيديو يتبسط من الفيديوهات بتاعتي، ودعمني كده بلايك وشير وسبسكرايب للقناة بإذن الله. كده بقى انا دخلت على الاوضه بتاعتي. انا برضك عملت في الاوضه ديت، انا كنت جايبه ماسكه خلقه، يعني فوطه اقصد، يعني عامله جردل كده في اومو بكلور، اومو وكلور، وبحطه وحطاه. كل بقى من هو حاسه يعني السراحه الباب ظهر السرير الكلام ده بمسكه امسحه بالفوط، وارجع بقى ده بصراحه وش مخده ما عنديش هستعمله، فقلت بدل ما ارميه خساره. وحسيت ان لما حطيت الميه بأمه حسيت ان هي غيرت شويه، فقلت لا امسحها كويس عشان ما يبانش تغيير في العفش ولا حاجه، ولا بقى بجيب ملمع ولا الكلام ده كله. انا الحاجات الطبيعيه اللي عندي بستعملها وببقى راضيه بيها، لان المنظفات والحاجات دي بتعمل عندي حساسيه شويه، فما بحبش استعملها. حد يجي يقول لي لما تجيبي بتاع ملمع اخشاب، عندي حساسيه منه، ومجرد ما هشم ريحته او ايديا هتلمسها ايديا بتخرم. لما تكوني عارفين السلك الخشنه اللي اول ما بتمسكوها وتستعملوها تحسوا ان ايديكوا خرمت، انا ايديا بتعمل كده يعني اما بستعمل المنظفات اللي هي دي، لان عندي حساسيه في ايدي. كده بقى فرشت السرير اهوت. الدفايات دي جميله يا بنات، جميله جميله. انصح كل اخت يعني بتتجوز او هتتجوز او يعني ممكن تقدري تجيبي هاتوا. شايفين عظمه كده على السرير بصراحه، تشوفيها تقولي ده انت فرشه مفرش، ما تقوليش انت فرشه دفايه. بس بصراحه شكلها حلو وشيك وجميل. كده بقى انا مسكت برضك الاوضه نظفتها كويس، ومسحه شبابيكها ومسحه الكومودينات والسراحه والدولاب، كل حاجه عملتها فيه، عشان بقى ان شاء الله لما رمضان يجي لنا يا دوب تبقى حاجات بسيطه كده، ما نفضلش بقى نتلبخ طول النهار في الشقه وننسى عباده ربنا سبحانه وتعالى في شهر الكريم دوت. وندعي ونقول يا رب ربنا يشفي مرضانا ومرضى المسلمين، آمين يا رب العالمين. وتدعي كتير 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 وتستغفري كتير بنية بنية ان ربنا يفرجها علينا وربنا ما يحوجنا لحد ونية يا رب اشفي كل مريض، اشفي كل مريض يا رب بحق جاه النبي. لان كده بصراحة حالة صعبة قوي. كده كان ابني جه من المدرسة،
انا كنت بادئه اليوم ده، قلت معاكم من بدري، كنت قمت وصبنت الفراش بتاع السراير وطلعت نشرت وكده بقى. قمت جايبه الايه زي ما انتوا شفتوني فرشت السرير بتاعي وخرجت هنا على الايه على ترابيزه السفره. خلونا ماشيين بقى واحده واحده. احنا عملنا ايه الاول؟ عملنا اوضه الانتريه وعملت غرفه النوم بتاعتي وكده، اتخرجت على الصاله اهو. لسه غرفة الأطفال هعملها برضو معاكم، بس بصراحة مش هعمل المطبخ معاكم النهاردة، لأن المطبخ يعني فيه بس شوية مواعين هغسلهم، لكن التنظيفة العميقة بإذن الله بإذن الله يا رب ما يجيبش حاجة وحشة، وربنا يعيننا وقدرنا كلنا هنضفه معاكم، بس بقى عشان أنزل الشفاط واغسل الحيطان بتاعته والكلام ده والسيراميك والحاجات ديت، فهتكون بقى عايزة ايه يوم على يوم لوحده، بصراحة ما اقدرش اعمله مع الشقة. كده بقى انا مسكت الصالة برضو، بس شدت الكراسي ومسحت تحتها ومسحت السفرة كويس جدا وايه وروقته كله. كده بقى دخلته. تعالوا بقى شوفوا هنا، هنا اوضه الولاد بقى. ماما شايله الفرش وماما هتنضف، ارموا كل حاجه ويلا نخرج، وماما هي اللي هتعمل، لاننا احنا قاعدين طبعا مش ايه ماما مش هتقول لنا حاجه، هي ماما هتنضف عادي يعني، هنروق براحتنا وماما كده كده بتنضف. مسكت بقى هنا الحاجات بتاعت الولاد ديت، نضفت بقى مثلا قلم مكسور، مسطرة مكسورة، أستيكة متاكلة، ورق محطوط، حاجات كتيرة كده هتلاقوها دلوقتي عزكم الله في الكمامة، هتلاقوا حاجات كتير. فتعالوا بقى نشوف هنعمل ايه. هلم ده كله ده احطه على الترابيزة. الترابيزة اللي انا بحطها في الجنب دي شايلاها، هي بتاعت غرفتهم اصلا، بس هشيلها وبعد كده بارجع ارجعها لهم تاني. وآلة حاسبة وبتاع جراب نضارة، كل حاجة يعني الحمد لله. ولادي مش حارميني من حاجة أبدا. تعالوا يلا نشوف. كده أفرش السراير. حد هيقول لي في الكومنتات انت ليه ما بتفرشيش ملاية تحت السرير؟ بقول تحت السرير، تحت المفرش يعني ده. انا بصراحة ما بحبش افرش الملايات طول الشتاء، طالما فرشة الدفاية بقول كفاية. ما بحبش انا افرش ملايات طول فصل الشتاء، يعني بقول الدفاية تقيلة وحلوة وخلاص، يعني احنا هنحارب فيها؟ كده كده بنبقى متغطيين بكذا غطا وكده، فالجو يعني مش، حتى السنة دي مش حر قوي مش برد قوي، معقول عندنا كتير كتير. احنا من بلدنا يعني الجو عندنا معقول، مفيش شتاء كتير مفيش برد كتير. بصراحة السنة دي الجو معقول كتير كتير وحلو كتير جدا عن السنة اللي فاتت عندنا بصراحة. اللي عندهم بقى شتاء ومطر كتير يكتب لي في الكومنتات ويقول لي ده احنا عندنا شتاء كتير. بصراحة احنا ما عندناش يعني، ما شتتش مرة هنا شتاء تقيل خالص السنة دي، رغم السنة اللي فاتت كانت مسويانا شتاء طول السنة، لكن السنة دي لا، حتى في البرد برضك مش كتير. تعالوا بقى اقول لكم على حاجة. مين زيي اللي ما يكنش قدام باب شقته يحس ان هو ما كانش شقته؟ انا كده مش عارفة ده صح ولا غلط، بس انا طالما ما كنستش السلمتين اللي قدام باب شقتي دولت واخدتهم مع الشقة، احس ان انا ما كنستش الشقة، احس ان انا ما عملتش حاجة، مش عارفة ليه. ده بيتنا، ما يعني مش ساكنة أقول ساعي أو بتاع العمارة يطلع ينظف أو حاجة، لأ ده بيتي ده بيتنا يعني، ما مش كده. قلت بقى بالمرة مني همسح هغسل المقشة عزكم الله طبعا، و أمسح الحمام مني، يعني بعمل الاتنين، مني بغسلها ومني بمسح الحمام بقى، لأني لسه همسح الشقة كمان عشان افرش بقى السجاد ويبقى كده خلصت وخلصت الاتنين، عملت الاتنين خلصت وخلصت. كده بقى همسك كده انا بحط كلور واومو وشوية معطر، يعني معطر من بتاع الارضيات، بس انا بحط اومو عادي او ممكن كلور الوان. لو في كلور الوان عندي ما بحطش الاومو، في كلور ما عنديش كلور الوان بحط شوية اومو صغيرين وحبة معطر وكلور ابيض وخلاص، بعمله كده. اما باجي امسح الارضيه يعني عندي بعمل كده، رخرة تلاقي الارضيه ريحتها فله كده، فل وياسمين بصراحه. يا فله يا معصفره انت، وهي يا عصفوره، يا كتكوته يا مكتكته.
ربنا يخليكوا ليا احلى واجمل اخوات في الدنيا. مش هقول متابعين او هقول فانزة او هقول اي حاجة، لا طبعا انتوا اخواتي وحبايبي، وكل حد بيكتب لي كومنت حلو، وكل حد بيقول لي تعليق كويس، وكل حد بيكتب لي انا من البلد الفلانية. بصراحة انتوا كلكم على راسي وكلكم اخواتي وحبايبي، ما اقدرش اقول اكتر من كده، ومش هقدر اقول الا انتوا اخواتي وحبايبي. ربنا يخليكوا لينا يا رب، ويخليكوا لنا وايه، ويديم المحبة والود يا رب. احنا مش عايزين حاجة من بعض، وما نعرفش بعض الا من خلال الفيديو بس. يا رب كرمنا جميعا، ما اقدرش اقول اكتر من كده. وربنا يخلي لكل ام ضناها يا رب. تعالوا بقى هنا، انا مسحت اوضه الولاد اهوت، ومسحت الصاله، بمسح يعني في الصاله، ومسحت الانتريه. بمسح بقى الايه، الاوض الاول، وبخلي الصاله للاخر، لان انا كده كده بطلع من الاوض في الصاله، بطلع من الاوض في الصاله. فالصاله كده كده لو انت خدتها الاول هتلطع منك من مكان رجليك، لكن سيبي الصاله للاخر خالص، بحيث انك تخلصيها ومثلا الارضيه تنشف على طول، وتقومي رايحه ماسكه بقى، يعني على ما تمسحي مثلا الحمام او تنشفي الارضيه كويس، ايا كان بقى، بمروحه، ممكن تسيبها كده، انت طبعا مفتحه الشبابيك وكل حاجه، وتقومي رايحه فرشه السجاد. اوعي تفرشي السجاد والارضيه مبلول، السجاد هيشرب منك الميه وهيعفن منك وانت مش هتاخدي بالك. كده بقى بمسكها، يعني بحس ان لو فيها تراب شويه احب اقوم ماسكه اسمها الشرشوبه، اقوم منفضه. بمسح بقى الحته كم مره كده، احس ان هي نظيفه نظيفه، ايوه. واقوم رايحه بقى ايه، سايباها اما تتهوى وتنشف خالص، وارجع بقى افرش السجاد معاكم. ايه رايكم بقى في الفيديو ده النهارده؟ يا رب فيديوهاتي تكون بتعجبكم. شوفوا بقى، اما بنطر المساحه كده، الشرشوبه، بحس ان فيها تراب، في وبره قدامي، في حاجه، فبقوم رايحه نطرها كده، بوديها بقى ناحيه الحمام، لان انا كده، انتوا زي ما انتوا شفتوني في الاول مسحت الحمام بس لسه ما نشفتوش. اما اخلص بقى كله، بقوم رايحه بقى كده الميه دي كمان في قلبه، واقوم مسحه بقى، واقوم منضفاه وخلاص. اجيب برضو، بس مش هجيب بقى قدام باب الشقه، يعني افتح باب الشقه اجيب العتبه بس كده وخلاص. وهندخل بقى البطاطين البطاطين بقى بتاعتنا كانت النهارده الشمس طالعه وايه وجميله. انا رحت فين؟ انا طفشت ولا ايه؟ لا لسه يا جماعه بمسح اهو، طولوا بالكم، ما طفشتش والله. انا بحسب طفشت، لا لسه. لسه معاكم اهو في الفيديو. ما خلاص كل ده مسح في الصلاة، هتشتكي منك. هفتح باب الشقة لازم، بحس بقى ان في الحتة دي تراب كده، انا يعني دي مش جايباه، راح بقى عاملة بالشرشوبة كده بقى اهو. طالما بنضرب بالشرشوبة كده يبقى في تراب، هرجع اقفل. ممكن ده تبقى اخر حاجة معاكم يعني، او لسه هبل الشرشوبة كمان مرة وامسح تاني برضه، بس ممكن بقى دي تبقى بره الايه، بره الفيديو. كده بقى بفرش الحفايات. انا بحب بصراحة في البرد بالذات يعني افرش الغطا كده على اللحاف، على السراير. بحس ان السراير كده بتدفى، حتى لو انت دخلتي نمت او ولادك دخلوا قعدوا على الفرشة، منها الفرشة متدفية، مش الفرشة والبطاطين بقى سخنة واللحاف سخن، فبتقوم رايحة عاملاها كده. اسفة طبعا على على دراعي يعني الباين، بس ما خدتش بالي والله الا بعد ما، يعني بعد اللقطتين دول. انا كده نزلت وخدت بالي. وكده برضو اوضتنا، انا طالما الحفا والبطاطين بره في الشمس، انا بجيبهم بقوم فرشهم كده على طول، بحيث اللي يدخل يقعد على السرير او اللي حابب ينام يبقى الفرشه ايه جاهز، ومنها متدفيه، لان انت كده مشمسه الحاجه بتاعتك. ايه رايكم بقى؟ كده هفرش بقى السجاد،
وكده بقى ايه هنقرب ننهي الفيديو بتاعنا اهو. هفرش بقى السجادة ديت، وافرش الشريط بتاع اوضتنا، وافرش سجادة اوضة الولاد، وافرش سجادة الانتريه. هظبط كده السجاد كلاته، ونرجع مع بعض تاني نشوف احنا عملنا ايه. كده برضو بفرش الشريط ده بتاع اوضتنا، وهرجع افرش اوضة الولاد برضو. كل حاجة شلناها وخرجناها بره هنرجع نجيبها نحطها تاني. بس بتبقى ريحة النظافة بقى ايه جميلة، تحسي بقى ان انت مرتاحة كده، حاسة ان التراب والعفرة والطاقة السلبية انت خرجتيها بالحبة الشغل اللي انت عملتهم ده. انا برفع حرف السرير بس حاجة بسيطة، وبحط السجادة دي يعني كده لان هي كبيرة شوية، فما برفعوش كتير، يعني ما بعملش حاجة. كده بقى هنزل الترابيزة بتاعت اوضة الولاد، وهنا بقى خدت لي حتة خبطة اهي، خبطة كانت تمام يعني، كنت خليني خبطة حلوة يعني. كده برضو هفرش اوضتنا، بقول اوضتنا، كده هفرش اوضة الانترة كمان. السجادة دي بصراحة على قد ما هي شكلها حلو وشيك وجميلة، بس بصراحة عذاب في شايلينها وحططها، عذاب السنين بصراحة، لأن هي تقيلة، اللي هو السجاد التقيل اللي قوي تبقى وحشة قوي بصراحة. كده بقى احنا خلصنا كده، ادي اوضة النوم بتاعتي متظبطة والحمد لله ونضيفة، وقفلت الشبابيك، ودي الانتري برضو ما شاء الله، وشغلت الشاشة على القرآن. ده كان كله متهيألي خلصان قبل الظهر. كنت قبل الظهر كنت مخلصه كله، لان انا قايله انا صاحيه من بدري حتى تشوفوا تحسوا ان النهار لسه طالع قوي، لان كنا بدري. كده بقى هرص الحاجات ديت، وكده بقى اشوفكم في فيديو جديد، ونقول ايه مع السلامه. اشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله، بس ما تنسيش بقى تشتركي في القناه وتفعلي زر الجرس. ومع السلامه، اشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله.